السلام عليكم ومرحبا بكم في القناة. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير، احوالكم واموركم يا رب مزيانه. فيديو جديد، واليوم كما وعدتكم نكمل لكم على سلسلة سيسي فارما. قبل ما نبداو la vidéo ديالنا كنشكركم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعاليق ديالكم الزوينة اللي كتفرحني. اللي مازال ما اشتركت في القناة ما عليه فقط انها تضغط على زر الاشتراك وتفعل الجرس باش هكا دائما يوصلها الجديد. ونبداو على بركة الله. اولا البنات غنهضر لكم علاش انا خديت هاد crème cicatrisant. خديته البنات من بعد ما استعملت crème éclaircissant من نفس la marque. انا كنت كندير crème éclaircissant رغم انني كنت كندير واقي الشمس، ولكن ديك الساعة كانت توجد الرمضان وكان الصهد والفران وراكم عارفين شحال من حاجة. رغم انني كنت كندير الحماية لوجهي، رغم ذلك بدا ليا كيتهيج واحد شوية، كيبانوا لي حنيكاتي كيوليو حمرين، يعني نهار كامل كتكون فيا واحد الحموريه، وديك الحموريه ما خصهاش تكون في ديك الفترة اللي انا كندير الاخر ديال éclaircissant. الا خليت ديك الحموريه يعني دوك التصبغات غادي يتزادوا وغادي يتغمقوا. شنو درت؟ خديت هاد كريم ديال cicatrisant، درتو باش la peau ديالي تهدى وتبرد ودوك التهيجات ما يكونوش. هذا البنات صالح هكا الوجه وصالح حتى les bébés، يعني العائلة كاملة يمكن انه يستعملوه، عنده عده استعمالات. كنهضر لكم علاش استعملته، وفي الفترة فاش كنستعملو راه حيدت crème éclaircissant بخطره، حيدته تداومت هذا سيمانه تقريبا، كنديرو في الصباح كنديرو عشيه، مهم الا توضيت للظهر كنديرو تاني. يعني هذا كنبرد به البشرة ديالي، داير بحال الجيل من الداخل. ملي كنديرو بحال الا كندير الجيل لوجهي، يعني هو برد ليا داك التهيج وداك الاحمرار. لحد الان الحمد لله ما بقاش، والبشره ديالي ما وقع ليها والو، يعني الكلف ما تطورش ليا، بالعكس الحمد لله. يعني بفضل يعني النصيحة ديال مولات ال para اللي كناخذ عندها، نصحتني بهذا وطبقت والحمد لله، الحمد لله ما وقع حتى حاجه. وهادشي اللي كاين البنات، تقاسمت معكم التجربة ديالي في هاد les produits ديال سي سي فارما.